بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب يكذب بالدين بالدين فذلك الذي فذلك الذي يدع اليتيم يدعو اليتيم يدع اليتيم يدعو اليتيم يدع. Join the dal with the ain. يدع اليتيم يدعو اليتيم يدع يدعو اليتيم اليتيم يتيم يتيم يدع اليتيم يدعو اليتيم يتيم. يتيم At the end of this word there is meme. Yatim. مي يت يمي يتيم Yes, yatim. يتيم. Yes. Is it enough? Yeah. Okay. أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب يكذب ذب يكذب يكذب بالدين بالدين بالدين. بالدين What? Say it. بالدين Ba. Join the ba. بالدين Yes. بالدين Biddin. بالدين Your voice is not clear. The first one is ba. Biddin. بالدين دين Okay. فذلك الذي فذلك الذي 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 فذلك الذي فذلك الذي يدع يدعو اليتيم يتيم يتيم. يتيم. Good. Okay, so this is your lesson for Monday's class.